نبديها بضحكي والله. صباح الخير الصديق، من يصدق بالله؟ غير البارحة نظفنا البرج وشمس وما مصدق وطبقت هم قالوا لا تطبق بالبيت، قالوا راح تجي عاصفة ثلجية. الله شاهد حتى شويلاتي بعدني ما شايلها. هاي البارحة الفرشة العاب صدق طبقت الطيور وللمغرب وعاصفة ثلجية شالتنا ورقعتنا بالقاع. الله يرحم اجدادكم عم، صدق فلك ومعبى افتنك فرانك. شوف صار بينا، عود نظفنا والقنينه مال غاز وخابص الدنيا واختنقنا الليل كله نقيح، حتى هاي ما شايله بعدني هاي القنينه عم، على مود العالم تصدق. وهذا شويسنا بعدين الطوس انترسن فليج، والله بعدني ما شايل، يعني عفتها هيجي لان تعبت للمغرب. كل الابراج سويتها، طبقت الطيور، يعني مو شلون ما كان هيجي سريع الحمر، خليتها الكمرليات الشعلة والسيارة رجعت لها طوايرها ونظفت الابراج كلها، نشفت للمغرب طبقتها، وبالليل شوف هاي قدامك الشغل مال البارحة كله ببلاش. الله شاهد. تعال هنا، حتى هاي مشد نزلت بالليل بس هيك لين فلج وداني كنت فاتحها، عشتو اصرف. اخوي شلون القاعية رطبة العب عمي يا طيرتي، كل من عايف طيرته بحال طيري. نوب البرج مو مالها مستغربة باردة مو؟ I think also yes. هي هاي والله. شوف المهم على كل، على شنو انا راجع لكم هسه؟ المفاجأة صار لنا شهرين ننتظرها، شهرين ضبط. هسه اليوم قبطت شهرين. هي مجرد فتشي جاي من العراق بسيط، فدوى قلبه غسان صديق مو يم الطيور. انا ليش اريد بعد اصادق ناس مو يم الطيور؟ والمهم راح للعراق بسيارته الخاصة، جايب لنا شي وياه ان شاء الله يوصل. والاحلى نفتنهن حلوات المفاجأة الجميلة، لأن تعرفون دجاج بعد ما عندنا، فمحبين الدجاج جايب كل شو لا هلا، كل شو لا هلا. النوب النثية اي غروبي الحق صقوري. المهم انتظرونا على المفاجأة الجاية ان شاء الله. تديم اعجابكم، اكيد تديم اعجابكم. ومحمد وحميد مصايب الله ترى كله مفاجآت، وافاجئك بكل شيء، مو عالم الذرة. بس من اني عمري 11 سنة هنا لحد هسه هاي السنين كلها ماكو شو اسمه دربونه ما دخلنا بيها. فالمفاجأة الجميلة اللي راح تجي بيك الحديقة هي هم ريش، بس انتظرها ان شاء الله. ديم اعجابك. باردة الدنيا طبعا، الرخوته اكثريتها جاي مبيضة، بس ما ادري شنو يعني شو عافن البيض طلع عن برا، لعبان نفس مو كاشات. يس نطيركن والله، ما عدا ايما دفعت بيها 105 مدري 180 صابك ايما. على كل anyway. خانات الطبقات طبعا هاي جتنا للمخزن جوه، النجار سوانا هاي الخانات. هاي طبعا كلش كبيرة، مو تشوفوها مو ذن الصغار اللي تشوفوهن، لا الغمق يمكن 80 او 90 والعرض 70، مو 70 حسب توقع. اي من هاي الخشبة لهاي الخشبة 60، ومن هاي 70 يمكن، اي ما ادري 70 90. تخبل اصرف طاسة هاي للمزواج، تريد تزوج، وهاي تطبقها على مود لازم نص ظلمة على مود ياخذ راحته الطير. انا يمكن اشيك بيهم باني فحليا. على كل انتظرونا على المفاجأة الجاية. الفيديو قصير راح اسويه، بس حبيت اشوفكم الثلج. يعني هو يقولون ايش منتظر ليش مو انا ادري بجو هنا بايرن منشن، الجو مالنا هنا يعني صدق تعبان. اوروبا كلها تختلف، يعني على شهر الثالث يبدا الجو يتحسن، حلو معروفة. بس احنا نهاية الرابع هنا، البارحة شمس، اليوم ثلج، باكر مطر، وراه ثلج، وراه ثلج، وراه شمس، وهكذا. هسه البارحة نظفنا، ما يسوى التعب، وهذا الفيديو اللي قبله شفتوه اكيد، والله تعبت بيه تعب وطولنا 25 دقيقة لان هواي شو اسمه. وبعدك وبعد شلون سويت هاي البراجة، اللي عجبه انزل يعني باقي الفيديو، لان هنا قمت اغني، تعبت من اتعب اغني او من ابوج اغني، حسب الله شاهد. بعدنا حتى شويلاتنا ما شلناها، الله اكبر. عبالي خلصت من الثلج، شي خلصنا منه. اوف هاي الطيور كل ما نخاف طيرته، ناس بعدها ما متزوجة، الحمر الحفاي مثل ما تشوف. اللهم صل على محمد وآل محمد، صل على محمد. اللي هذا البرج كله نظيف طبعا مثل ما شفتوا، القاعية الهاي. الحمد لله الحمد لله الحمد لله على كل حال، الحمد لله. ما تقول الحمد لله. ها غروبي، غروبك تلي صقوري صاحبي الغراب، والله لا صاحبي يلعب دور بالجو، دائما يلحق صقوري يفوج منه. المهم على كل شباب، والله شحات جمدت. يلا انتظروا الفيديو الجاي، ضحك ضحك وفرح وونسه مثل ما تعلمتوا عليه. رايح اجيب المفاجأة اليوم، هسه ما ادري يوصل ما ادري ينقلب، ان شاء الله فدوى قلبه. ورايحين فشي عالم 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 غير، راح اروح لكم هناك نصور ان شاء الله، ولو هو يفوج اصور، بس مشكلتي لعيون المتابعين نصور. المفاجأة راح تعجب هواي شباب، بنات بعد ما ادري، البنات ذاباتها على البلابل، بس ان شاء الله نجيب لهم غير لعبة ان شاء الله. يلا في امان الله، خلونا شوية نشيل هاي، ننظف هاي البلاتيقة، ادري وين ننمطل، شو صايرة خبصة هنا، my God. يلا فرانك فرانك عوف المول الدفة، bye bye bye، سلام لكل المحبين، اكيد المحبين اموت عليكم. وهذا سيوفي قام حتى يراقب. في مان الله.